السلام عليكم. واش راكم يا الخوة؟ واش راهي الصحة؟ راح ندير لكم ان شاء الله امتي فيديو هكذا صغير خفيف ظريف، غير باش نوري لكم جنة في الليل كيفاش. هذه هي جنة في الليل، يعني هذا الكارتي برك تما ماشي كاع جنة في الليل نوريها لكم، جوست من هنايا. قلت والله غير ندير لهم فيديو للخوة يشوفوه شو جنة في الليل كيفاش دايره، شغل بليزير برك الناس باش تنحي الزعاف، تشوف هكذايا دي فوا تكره، كي تكره هكذايا دي فوا تشوف فيديو هكذايا تنسى شويه الهموم، تنسى شويه الحياة كيفاش. انايا بكري والله غير كنت نشوف تلفزيون هكذايا دي فوا نروح نشوف واسمو غير باش نحي شويه، نشوف اوروبا هذه كيفاش دايره، الناس كيفاش عايشه. مي درك يعني الحمد لله الانترنت هذه الناس دير لي فيديو في كل العالم، يعني في كل انحاء العالم، في كل بلاد. شغل تحب تخبر هكذا على بلاد يعني جاتك في مخك هكذا تكون مكسل والله تجيك حاجه في مخك هكذا تبان لك بلاد والله في التلفزيون، والله شوف بلاد هكذايا عجبت تقول والله غير درك نروح نشوف في الانترنت واسمو نشوف البلاد هذه كيفاش لا كولتور تاعها، يعني الثقافه تاعها، المعيشه تاعهم كيفاش يعني عايشين كيما حنا والله ماشي كيما حنا يعني. فهمت؟ انا ما كنتش على بالي باللي في لاشين كي نسمع باللي ياكلوا الكلاب، ياكلوا القطوط، ياكلوا هكذايا. والله غير هذيك الخطره قاعد نشوف في اليوتيوب، قاعد نشوف حتى صح لقيت واحد مغربي راح دار واسمو فيديو، دار فلوغار تما، فلوغ تما في جهة لاشين. والله ياكلوا الكلاب، يديروهم غير عندهم فيرمات تقول فيرما تاع البقر والله تاع المال، ويدير فيه واسمو يديروا فيه الكلاب حاشاكم يعني ياكلوهم. يا لطيف. فهمت؟ انا ياك شغل اشتقت والله غير دخت قلت سبحان الله ما كاينش كيما يعني المسلمين هما كاع انظف الناس في الارض هذه كاع، يعني فريمون الناس. حنا برك شغل ما نعرفوش واش معناتها الاسلام، شغل باسكو زدنا في بلاد مسلمه وعشنا في الاسلام عنده قيمه كبيره يا خوا. نقولها لك يوريك كيفاش تعيش في الحياه هذه. شوف هذا واد، هذا من تحت واد، هذيك شغل ليغليز والله مانيش عارف، ماشي ليغليز، مانيش عارف شنو هذاك، شغل ديبو كبير في وسط الواد، وسط اللاك، وقدامه شان تياتر واقيلا، تياتر الله اعلم. هذيك شوف هذوك هم فاس السكان، الناس تسكن تما، كاين طريق قدامهم. هاي ليك هنايا اللاك هذاك، هنا رانا فوق اللاك، هذا بون هذا. هاي ليك هذيك كاين بنك هنا، بنك هذيك ثاني بنك. هذيك لوتيل سي ان غران اوتيل واسمو ميريندا اورينتال، وي سي اوتيل هذاك. هذا يدور بالفيلو، تشوف الناس يدور بالفيلو، بطوموبيلات، ابيي، في الترام، كل واحد فاش يمشي. وانا جيت منا قلت والله غير ندير لكم هكذا فيديو تشوفوا واحد يدي قوتا هكذايا، يكون وحده يعبز يشوف فيديو هكذا تاع رشيد دو جنيف، يقولك او يصورنا من جنيف. تشوف هكذايا تجيك في خاطرك سويسرا جنيف هكذايا تضرب تشوف. ماشي غير انا يعني راني نصور، راهي امها تصور، الناس كاع راهي تصور دركا. انا غير كيماك شغل بليزير برك انا بديت قلت ندير فيديو يشوفوه الخوة، يشوفوا خاوتنا ان شاء الله. صافي بليزير هكذا يشوفوه ويقولوا لنا واش كيفاش، يسقسيونا بالك يسقسيونا على كاش حاجه نعرفها نقولوها لهم، كيفاش الحياه هنايا، كيفاش السيستم، كيفاش امور، كيفاش كوارت.
كوارت تقسيو لنا كيفاش واحد حب يدير كوارت في هذا البلاد، كيفاش باغ اكزومبل واحد قاري واحد موش قاري واحد مانيش عارف ما عنده حتى ميتي، واحد عنده ميتي، واش من ميتي يمشي هنا مليح، واش من هنايا ماشي شغل ها هذاك الترام البيس قدامه، هذاك البيس يدير فرنسا يروح لواحد البلاصه في فرنسا يعيطولها سان جوليان هذه. هذا البيس هذايا راك تشوف فيه، هذا نقطعو، هاو الترام نقطعو، هاو الترام، شفتو الترام، نقطعو الطريق، هاو الترام، هذا لاري تاع الترام، هذا الترام، ومن بعد نقطعو هكذايا ونمشيو في التروطوار ونصبرو ونقصرو نحكيو، صافي نقرون بليزير هكذايا، فهمت، صافي بليزير نشوفوكم، تسقسيونا كيفاش الحياة في سويسرا، كيفاش السيستم في جنيف، كيفاش باسكو هذه البلاد باش نقول لكم واحد الحاجه راهي دي كونطون، يعني راهي دي كونطون معناتها فيدراليه كيما الامريكان. هذه البلاد كل كونطون، شوف الله يبارك، شوف اخير كل الولايه كيما نقولوا ولايات حنا في البلاد، كل ولايات شوف كل ولايه هنايا، كل ولايات شغل عندها قانون تاعها وحدها، يعني ماشي شغل كيما البلاد عندها باغ اكزومبل عندنا قانون واحد في الجزائر، باغ اكزومبل في الجزائر يقول قانون تاع الجزائر شغل كاع الجيري، يعني 48 ولاية عندهم قانون واحد، بصح هنا لا بالعكس، هنا كل البلاد عندهم قانون كاع فيدرالي، شغل الحكومة الكبيرة كاع اللي تحكم عندهم، وعندهم كل ولاية عندها الجوفرنمون تاعها وحدها، عندها واسمو الرئيس تاعها، عندها الحكومة تاعها، عندها لي ديبوتي تاعها، عندها كلش، يعني كل واحد يحكم في بلا في الكونطون تاعو، في الولاية تاعو، ماشي كيما. وعندهم هنا نقول لكم حاجة بالك نتوما ما على بالكمش، يعني كاين اللي على بالهم، كاين بزاف على بالهم، كاين بصح الناس بزاف ما على بالهاش ثاني. باغ اكزومبل هنايا في سويسرا كاين واحد الحاجه، يعني باغ اكزومبل اللغات لي لونغ كيما في البلاد، باغ اكزومبل قبايل، شاويه، بني مزاب، توارق، واسمو توارق، العرب، يعني يقولوا العرب، فهمتني، هي كاع دي زالجيريين، كاع جزائريين، كي قبايلي، كي الشاوي، كي مزابي، كي التركي، كي ما يخرط عليك حتى واحد، غير هذيك اللي عرسه زعما يخلطوا القبايل، ها شاويه هكذا، هي ما كان والو، نقولها لكم، هي الجيري نقول لك حاجه، قول لها، قول لك اش واحد يغلط يقول لك، باسكو الجزائر متاع عليها كاع لي زالجيريان، واحد ما يغلطكم يحكي لك حكايه وكذايا، رانا كاع خاوه ثما، هدر قبايليه، هدر عربيه، هدر زابيه، هدر شاويه، بصح كيما تحب، بصح البلاد ارض هذيك قول واحد يتوشيها والله غير النار تاكلو، باش نقولها لك، بلاد ماتو عليها رجال، نهار ماتو عليها رجال جامي واحد يقول لك حنايا باغ اكزومبل نديرو دولة ولا نديرو هذيك، رانا كاع كيف رانا كاع بلاد وحده ورانا عايشين، وخرتها موت، نقولها لكم، ما تجري ولا ما تجريش، عندك ملاير ولا ما عندكش، والله راه خرتها تاكلك النار. هايا باش نقول لك، الحياة هذه يسعدوا لي فيها الخير، هاي ليك الحكاية تاعها، أرض الله تبقى لله، فهمتوا، أرض الله تبقى لله، كي العربي، كي قبايلي، كي القاوري، يسعدوا لي فيها الخير،
باش نقولها لكم نقول لكم حاجة، هذه هي واسمو اخرتها يعني ما ينفع غير صح. نقول لكم انا كان نحكي لكم بار اكزومبل القصة تاعي، انا ما نحكيهاش باش نقول لكم صراحة، باش نقولها لكم صراحة انا والله ما نحكيها حتى لواحد. القصة تاعي كيفاش ملي كنت صغير حتى وين يعني وصلت، هيدا رحت لسويسرا، رحت لانجلترا، رحت فرنسا، طليان، مالطا. جيت على مالطا، انا مالطا جيت واسمو رحت من الالمان، رحت لبلجيك، رحت مي. انا القصه تاعي تسمى ملي كنت صغير، ملي ديماريت نشفى، باسكو انايا صراو لي حوايج نشفى بيان الحياه هذه كيفاش. انا يا خويا شفت عجائب وغرائب في الدنيا هذه. انا نورمالمون لو كان نحكي واسمو نكتب 2 كتابات وما يكفيوش، مي خلينا. المهم هذيك شغل الحياه، كل واحد عاش شي قصه في حياته، كل انسان في الحياه هذه عنده قصه في حياته، هذه هي الحياه نورمال. كاع الناس عندهم قصص في حياتهم وكل واحد يعيش واسمو. وانا يعني نقول لكم حاجه، انا يعني نجوز في الوقت وراني نصور غير باش نصور هكذايا ليكم وتجيو تشوفوا نتوما، تشوفوا وتسقسيو. قلت لك ما كملت لكمش باش نكمل لكم على سويسرا، ما كملت لكمش على كاتالونج. هنا عندهم 4 لغات، 4 لغات اوفيسيال، كل جهه تتكلم اللغه تاعها والورق يخرجوا باللغه تاعهم وكلش. بصح علاش قلت لكم هنا في الديران، هنايا كل بلاد، كل كونطو، كل ولايه عندها قانون وحدها وعندها كلش وحدها، عندها الرئيس تاعها، عندها كلش. وهنايا بار اكزومبل هنايا في سويسرا كاين الجهه يحكيو الالمانيه، جهه الالمان اللي ساكن جهه الالمان، وكاين اللي ساكنين جهه فرنسا يحكيو الفرنسي، وكاين اللي جهه واسمو الطليان يحكيو الطليانيه، وجهه لوطريش هذوك يحكيو المانيه، تسمى لوطريش تحكي الالمانيه، يسمو يحكيو المون كيما لي زوتريشيان وكيما لي زالمون الجهه تاع الالمان. وجهه فرنسا يحكيو فرنسي، وجهه طليان يحكيو الطليانيه. وعندهم واحد الكونطو وحدو صغير يحكيو الرومونش، يعيطوا لها الرومونش. اللغه هذه يعني تاع لي فري سويس، هذه لي فري سويس يحكيو الرومونش. هذه شغل النص مخلطه بالفرنسي والطليانيه والالمانيه، بصح فيها بزاف الطليانيه والفرنسي، فيها شويه الالمانيه، مي لا ماجوريتي فيها دقيقة برك نشعل كارون. هاهي ما حبش يشعل بريك، هذا راح فيها. قلت لكم يحكيو اللغة هذه تاعهم الروموش، هذه اللغة مخلطة بالطليانية والفرنسي وشوية الالمان، والله اعلم فيها بزاف شوية الفرنسي ولا الالمانية، الفرنسي والطليانية اللي فيها بزاف، فهمت. وهذه هي ونورمال كما الجزائر، كيف ما يتفاهموش مام هما بيناتهم. مام هما يقول لك لي سويس المانيك يقول لهم احنا لي سويس، ولي سويس روموند يعني اللي يتكلموا الفرنسي يعيط لهم لي سويس روموند، يقول لهم حنايا احنا لي فري سويس. واسمهم والسويس ايطاليان، جهه الطليان يقول لهم حنا هو لي فري سويس، وهي هكذا، فهمت. بصح عايشين كاع كيف عايشين كاع كيف يعني ما كان حتى مشكل. والله يجي بار اكزومبل سويس ايطاليان من سويس من جهه الطليان يجي السويس فرنسي، يعني وين يتكلموا الفرنسي كيف قانون واحد، يعني يخدم ويسبقوا فيه قبل الاجنبي هنايا.
باغ اكزومبل يجي واحد من سويس ايطاليان لهنا لجونيف السياح يحكيو فرونسي وهذوك يحكيو طلياني، بصح كي يجي لهنا يحوس على خدمه ولا على الدار ولا على واسمو يسبقوا فيه يعاونوه هو لاسيستونت سوسيال يعاونوه هو الاولاني باسكو وليد البلاد يعاونوه هو الاولاني، هو اول واحد باش يجيو يعاونوا الاخرين. باغ اكزومبل يعاونوا واحد جا من الجزائر باغ اكزومبل كيما انايا، ولا جا من المغرب كيما انا جاي من الجزائر، ولا واحد جا من تونس، واحد جا من المغرب، واحد جا من مصر، واحد جا من لاتينو من الاكوادور، واحد من الارجنتين، واحد من على بالكم باللي هذه البلاد صغيره بصح حاجه اللي لاحظتها فيها يا الخوه يا خويا جامي شفت بلاد رافده كاع العالم كيما لندن لونجلتير باغ اكزومبل يقول هو وانا شفتها يعني بصح ما كنتش لاحظ هذه الحاجه بلي فيها كاع العالم. بصح هذه البلاد تيلمو تما انا رحت لونجلتير صغير يعني ما دخلتهاش كاع حوستها ولا دخلت برك وحكموني قالوا لي دير اللجوء ولا تولي قلت لهم نولي رجعوني. مي حاجه اللي شفتها هذه البلاد يا خويا قد باطا ظلامت بصح رافده كاع العالم لقيتو هنايا، لقيت كاع الموندونتي هنايا، لقيت لي زوروبيين عايشين هنا، اللاتينو عايشين هنا، العرب عايشين هنا، الكحالش عايشين هنا يا خويا قد باطا ظلامت بصح كاع رفدتهم يا خويا وتحير كيفاش عايشين تما شغل عايشين بيان ماهيش ما تلقاش واحد واسمو يعني موش لاباس يعني موش عايش ولا موش ياكل ولا موش يلبس بيان ولا هنا خويا هذه اللي دخت فيها الناس كاع عايشه طري بيان، الناس كاع عايشه لاباس عايشه كاع تاكل ياكلوا بيان يرقدوا بيان وتحير الله خير تحير سبحان الله. عبالك انا حاجه اللي سويفيتها في الدنيا هذه في الحياه هذه كاع هي العداله يا خويا. كي تكون بلاد فيها عداله تنجح والناس كاع تاكل والناس كاع تعيش والناس كاع حاجه ما تخصها. بلاد كي تكون فيها عداله وبلاد كي ما تكونش فيها عداله لو كان يكون فيها بحور تاع المال اقسم بالله العظيم غير واحد يعيش واحد غير يقتلو شر. كيما البلاد كيما البلدان اللي تيارموند انا بكري ما كنتش نامن بتيارموند هذه يقول لك العالم الثالث اللي تيارموند انا قلت لهم كيفاش يزحوا ما خير منا فاش هما ولا 9 شهور حنا ولا 9 شهور. مي في الاخر يا الخوان لقيت صاحب اللي تيارموند وهما سي ديفيرون صح. حنا تيارموند حنايا مازالنا يا الخوان مازلنا ماناش متقدمين بزاف الامور الثقافه وحده في التربيه في الاحترام يعني كي تروح العداله حقك تجيبو ولا ما تجيبوش هما يا الخوا كي تروح لا جوستيس خويا عندك حق تديها مهما تكون وليد مانيش عارف شكون عندك حق تديه حقك تديه. إليك علاش نجحو ماشي ما انت هما ولا 9 شهور حنا ولا 9 شهور حنا كاع ولا 9 شهور. المشكل تاعنا يا الخوا هو لا جوستيس العدالة. انا عرفت باللي في الحياة في الدنيا هذه ربي مادام حرم الظلم على نفسه تعرفوا علاه يا الخوا. واش نقول لكم يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم ونروح نخليكم انا دركا نروح القهوة نضرب فيها قهوة ونريح شوية ومن بعد ندخل الدار. والسلام عليكم وتهلاو في روحكم. ومن ذاك راني ندير لكم هكذا فيديو هكذا شغل بليزير هذا ما كان ونقول لكم السلام عليكم وتهلاو في رواحكم وبارك الله فيكم ورجعوا لنا بالخبر يا خويا. الا مليح ندير لكم الا ماشي مليح
نولي ندير غير لنفسي، غير هكذا نبقى نصور الفيديو نديرهم من روحي وخلاص. وبارك الله فيكم والسلام عليكم، تهلاو في رواحكم.